لو خطيه مصدق هذا. لك شفت شلون كمش كلام. عمي يا كمش، انتم قالوا لي خاطفين قبل. خبره يا عمي، خبره انتم. شباب، ايش عبالك؟ انا والله خايف عليه هذا، حبستوه بالصندوق لا يموت. عمي هذا سبع ارواح ما تتجيب، هذا صاحبه اعرفه. لك انت يظل قلبك قلب سمجه، لك عوفه تصبير. راح تصير حفلة، هالقى حفلة اليوم، ايش بعضك؟ اليوم اخلي له ناس خضر تايبين، لا تجونا بعذر كافي، لا نعود ولا ننسى. ويا بالطاسات بالطاسات، راح خليه يجي يدبدب اليوم، الدبدب. إلك. بالطاسات الدبدب الدبدب. الك الك يا بطل. يلا حبيبي اموري قوم يلا. قوم لك قوم امير. يلا أمير. قوم. اموري. امير. قوم حبيبي. امير امير. اموري. امير. امير بعد امير. كان خفيه معود، قوم يلا. امير امير. امير امير امير. اموري يا معود. ما تحرك. محمد والله انا ما علي، انت قلت تعالوا خلينا ننصب على صاحبي. هاي الفكرة فكرتك وانت تتحمل المسؤولية، انا مالي شغل. محمد انا اقول له لو انقطع وندفنه وما حد يدري بالسالفة. الله يخليكم بس صبروا شوية، صبروا. شنو اصبر؟ لازم نتلاحق نفسنا لا يجي احد ويشوف الجثة، وانت تريد تقطعه وتدفنه يا غبي. امينا كرك، امينا طبر، انا اقول نحرقه ونخلص. لكن شاب انشاب، انت ايش جاي تحكي؟ تحرقه شنو؟ انت تريد تشعل نار حتى الناس كلها تشوفنا؟ شنو جاي تشوف طلي؟ لك غير بشر يا غبي، غير بشر. كافي يا ولد، الله يخليكم كافي. كل الحكي هذا انت تريد تحرق، هذا يريد يقصب، ماكو هيك حكي. احنا احسن شيء نخابر اهله، نشرح لهم الوضعية، اكيد راح يفتهمون الوضعية. شوف، لون حرقه لون دفنه، اختار. انا اقول احسن خابر الشرطة. لك باوع، شوف لك لون دفنه لون حرقه. احكي احكي. تردون تدفنوه، تردون تحرقوه، بس عوفونا الله يخليكم، هاي شغله تبقى يمكم. بس انا قلت لكم شغله هاي الجريمة راح تصير علينا بجريمتين. وانت تقبل صاحبك يحترق لو يندفن؟ انا ما اعتب على ذولا، انا اعتب عليك، انت صاحبي. لقى صاحبك طلع عايش. انت ما تعرف تضحك تبكي.